جهادنا بسم الله بسم الله، وانا علمتنا بسم الله بسم الله، بيحيي جهادنا بسم الله بسم الله. الله اكبر أذن وكبر، الله اكبر أذن وكبر، وقول يا رب النصر تكبر بسم الله. الله اكبر بسم الله بسم الله بسم الله، أذن وكبر بسم الله بسم الله. فسيف التاريخ يشكل لنا فجر التاريخ من خلال الألفية اللي تشكل لنا بقانون الأرقام رقم 1، لأن سوف يليه أي ما يكمن في باطنه رقم 2 اللي سنمر من خلالها على الأزواج كلها، ويكون لنا المثلث رقم 3 أي الثلاثي مقياس. لأن بعد هذا الواحد أي هذا الفجر أي هذا اليوم يشكل لنا بداية التوقيت الزمني قبل أن يخلق ما يسمى الإبليس، اللي بشكل نار مارج من نار ليس له من وزن ولكن له من علم نراه في أنفسنا حتى نعي أننا نواة ما خلقه الله كله أي كله، وبما معناه أي نواة هذا الخلق يشكل الإنسان أي نواة أم العناصر، هذا الإنسان اللي من خلاله بنعد ما خلق منه من عناصر، ولا ننسى أن لها خالق من خلال هذا الخلال اللي بنمر من خلاله حتى نأتي بخلال فيه ما يسمى بمثلث ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، من خلال النشأة الأولى المسمى بالتاريخ. ونقول ما لا نعلم، الزمن كالسيف إن لم تقطعه قطعك، ولا تعي ولا تتوخى نوع الحذر من هذه الآية أن سوف يأتيك ما يسمى سيف التاريخ اللي سوف يحمل رقم النشأة الأولى اللي لا يراها ولا يحملها إلا من ينقب عن ما يعي عما ينقب من خلال العلم اللي نقب عنه عند الله، ولا يوجد سوى عند عباد الله الصالحين المهتدين من خلال هذه المقاييس. يا أخي، فهذا السيف يحمل معنى سيف التاريخ، بدأ ب1002 و11 يوم وما أدرك بما معنى هذه الأرقام اللي تليه 2014 و11 يوم ميلادي و1435 و11 يوم هجري جمع. هذا هو يوم الجمع إن كنا لا نعلم بقانون سيف التاريخ. اللي يحمل النشأة الأولى القائمة على يوم الله 1000 عام ما نعد تعطينا مدار النجم، يبقى هذا ما يشكل لنا رقم 1 النشأة الأولى لما سينجب من أرقام بها مسميات دالة على هذه الأفراد الفارة والجامعة، وأحصاهم الله عددا وفصلهم تفصيلا من خلال الميلاد أي تواريخ الميلاد والأسماء فينجب هذا الفجر العظيم سيف التاريخ رقم 2 نراه في الليل والنهار، وكما بدأ الخلق من هنا يعيد.
الكيفية شرحناها ولكن نزيد ينقصها من أطرافها عندما تعي كيفية نواة الذرة وما تحمل إلى أن تعي أن لها قطر، بعد هذا القطر لا يتلاحم بها شيء، هنا بيتم الإنقاص الذري من أطرافها والأنفس الدابة عليها من كل الأزواج. خدنا رقم 1 سيف التاريخ مقياس من خلال 1011 يوم، وجدنا أن رقم 1 يكمن في يوم الله، رقم 2 أعطانا الليل والنهار، رقم 3 نرى المثلث بعد المقياس اللي مسكناه يبدأ بالشمس أم النور أي نواة ذرة النور الفاصمة لكل الأزواج اللي بيحملها الرياح خير مذكرات. قائمة على رقم 2 وتسمى الثقل الثاني، عندما نعي أن سيستخرج من هذا الثقل العظيم بعد الألفية ووضع بداية اللانهاية أي غرس هذا الظل بشكل شجرة ربانية سينجب وستنجب أشجار، وتكون لنا الشجرة مقياس، ونذكر الضرب منها بالبعض، منها من يضرب بالبقرة حتى يرى مقياس، ومنها من يضرب بغصنها حتى يرى المقياس، ولكل مقياس مقياس. فوجدنا رقم 2 بنرى فيه التمدد والانكماش أي المد والجزر، الليل والنهار، وكما بدأنا الخلق نعيده. وجد الليل بداية اللانهاية والباقي متشابهات كنواة يعيده، والنهار كذلك، والذرة كذلك، ورانا وأعطانا إياها مقياس يمر عبر ثم الخياط، يليه ما يسمى بني إنسان اللي سيخلق كثقل آخر من بعد خلق، حتى يعلم أن نواة هذا الإبليس اللي يشكل فينا ما يسمى رقم قائم على ما يسمى درجة حرارة تساوي 37 38 41 50 وشرطة. ولذلك قال لك توضأ توضأ توضأ، وإن لم يجز معك الوضوء أي غير مجزي فاستحم علك تهدأ. فهنا نرى مقياس الإبليس عندما لبسنا ولم يأتينا لسه بعد العلم، ولم نقل اللهم جنبنا الشيطان، فقام بالواجب قبيل وهابيل. يكون لنا بقانون رقم 2 حتى نعي رقم 1 عدينا منه ازاي. شوف رقم 2 اللي يحمل نواة الأزواج، ورأينا رقم 1 اللي يحمل نواة الوحدانية اللي أعلمنا أن لإقامة هذا الظل اللي يشكل عنصر بمقياس ذرة أرق من شعرة الرأس وأحد من السيف في فلاه الرحمن. توقع وتخيل ونحن نمر عبر هذا الثمن. فيدينا رقم 2 كما بدأ الخلق يعيد أي التكرار الدائب، أي الترتق المتجدد. هذا قبل أن نأتي حتى نعي الألفية أي اليوم الأول. ودخلنا على رقم 2 حتى نعي أن هذا رقم 1، وأعطانا الوحدانية كيفيتها وحركتها تجوب بشكل ظل بوسط ظلال ما لا عين رأت، بداخلها نحسب الآن.
بندخل من رقم واحد اللي فيه منظومة لها بداية تؤدي إلى اللانهاية، نرى رقم 2 لأنه يحمل قانون الوحدانية والكيفية القائمة على ما يسمى فلك وليس بفلك، لأن سنجوب داخل الفلك من أول الأزواج من خلال المثلث يكون لنا مقياس، لأننا رأيناه عند النجم وجدنا أسفلنا المثلث الشمس أو القمر أو الأرض أم الأزواج، وعندما لا تلتحم بها الذرة فهذا هو الإنقاص وإعادة الخلق. كما بدأ الخلق يعيده بمقاييس ذرية بشكل لواقح رياح، تسكن لواقح رياح، تسكن لواقح رياح مجسمة تجوب في لواقح رياح بشكل عمد ممدد يسمى الأشعة الضوئية. فرقم 2 أعطانا قانون الأزواج. علمنا رقم 1 الثقل الأول، رقم 2 الثقل الآخر اللي يشكل أقل وزن، ولذلك جسد فيما يسمى إن كيد الشيطان كان ضعيفا، أي كيده ضعيف لأنه من وهن في وهن على وهن، وعظمة هذا الوهن أنه مجسد. فعندما لبسنا علمناه من خلال درجة حراراتنا. حتى نعي أن الإنسان يشكل نواة هذه المنظومة بعدما عزفت من خلال مرنا من ثم الخياط اللي يشكل لنا سيف التاريخ، بنعبر ونجوب ونأتيك بما هو جديد بتقوى الله ابتغاء مرضاة الله. يبقى رأينا رقم 2 به قانون الأزواج كلها. رقم 1 أعطانا الفلق، رقم 2 قانون الأزواج، 3 جمع المثلث اللي لم نراه بعد المقياس اليوم كألفية، شمس زائد قمر زائد أرض، مثلث دال أكنه كده دال على زوجين مع مراعاة وضع الديبوبة، أي دائبة مترتقة ومتجددة كما بدأنا الخلق نعيده بقانون المتشابهات، إلى أن تعي أن عتأت الأوليات ويليها المتشابهات وفرادى ووفود من الذرة حتى المجرة الكونية، لأنها كذلك اليوم. بداية اللانهاية لله غد، ولكن وضع لنا الغد رقم 2 من خلال قانون الأزواج. حتى نعي 1002 هذه الاتنين تحمل قوانين الأزواج أي أم الأزواج، لأننا علمناها من رقم 6، لأن رقم 6 جمع أول الأزواج الرقمية، ولكن رقم 2 يحمل أم الأزواج، إلى أن نعي من خلال 6 أول الأزواج وكنتم أزواجا 3 دالة على النواة الأم اللي هي المفروض نراها من خلال هذه الحسبة القائمة على الثقلين. أقام الثقل الأول في يوم بمقدار ورأينا مفتاحه كمثلث دل على الأزواج الدائبة أي المتجددة، وبعد ذلك تأتون فرادى ووفود. بنرى رقم 3 رقم 2 يبقى رأينا رقم 1 الثقل الأول، رقم 2 من خلال قانون الأزواج بدأ تكوين الثقل من خلال لواقح رياح تكاد أن تراها ولا تراها،
هذا الإبليس كده مر كده ريع سريع ما تلحقوش. ليه؟ أصل هو دي سرعته، ولكن عندما نرتدي جلباب براق لا يعلمه إلا الله، ثم عباده هنا لتدبروا في البراق. فبنراه يشكل فينا بما يسمى درجة حرارة، أي لواقح رياح، لأنها كلها مذكرات في لواقح الرياح. فبعد ذلك خلق الإنسان من هذا الثقل الثاني، لأن بعد أن تم خلق الثقل الأول اللي بيسمى بعلم إي، عشان هنبدأ من أول الأجزاء. واحد، اثنين، ثلاثة. رأينا أن هذا المقياس الثلاثي يشكل لنا المفتاح اللي احنا أخذناه من مدار النجم واحنا نازلين المثلث الدال على الأزواج. علمنا أن هذه الثلاثة كواكب أي 3 أيام مفتاح لهذا الدرك اللي نحن فيه الآن، ويشكل لنا بداية اللانهاية معراج ودرك، ولكن لها مقاييس حركية كونية. ذرية نسبي. رقم 3 جه الإنسان حتى يجسد الثقل. رقم 2 اللي يرى وليس لا يرى، لأن من لا يرى لبسه، حتى نعرف كيفية اللباس، إيه اللي لبسهم وإيه اللي لبسنا إحنا. إيه اللي لبس القرآن حتى يقول لنا النفس عن علم، التلت لنفسك، التلت لطعامك، التلت لشرابك. نعم، ماذا لبسهم وماذا لبسنا نحن؟ من بيتيفور وجاتو وروزبيف وبروستي وسكالوب بانيه وشاورما. ثلاثة كمفتاح. رقم 3 يشكل نواة الثلاثية، كما رقم 2 يشكل نواة الأزواج. مفتاح فتحنا به الأزواج وإلى أعلى فرادى، لأن عندما تنظر إلى أعلى ترى مقياس 50 إنك وقعت في الدائرة المغلقة لا مفر. إلى أن تصل للماء هنا أنت في رقم 1 اللي بيرتقيه الأزواج كلها. وأعطانا مقياس الدين المعاملة، والمعاملة لازم تكون قائمة على صدق. رقم 4 علمنا أنه نواة الرباعية اللي تعطينا 4 أيام، اليوم زائد 3 اللي دركنا من خلالهم الشمس والقمر والأرض، يرثه الله هذا اليوم القائم على 4 أيام، ثم عباده الصالحين اللي هيصلحوه وينظفوا ابتغاء مرضات الله ويحيوا الأنفس
المصابة بالجهل بالعلم، لأن الموت هو الجهل والحياة هي العلم. هذه هي الحياة هنا إن كنا لا نعلم، لأنها ستجسم خير نور دال على درجات. فأعطانا رقم 3 مفتاح 4 اللي منهم سينجب فصيلة الحديد رقم 5 الدالة على يوم 50 حتى تتكامل نواة أول الأزواج في رقم 6. احنا بدأنا من 1001 اللي هو يشكل رقم 1 نواة العشار، يبقى ال1000 ده بالنسبة لنا 1 اكتمل انتصب عضده، أي شيخ بالمثلث الكوني القائم الآن: طفل، شاب، شيخ. طفل عشاري، شاب يعني مئوي، شيخ يعني مخضرم يعي ما يسمع. ووجب عليه أن يكمل، لأن يومه بأعمار لا يعلمها إلا الله ثم عباد الله الصالحين. علمنا أن رقم 2 نواة الأزواج، رقم 3 مفتاح الأزواج، 4 أعطانا 4 كواكب حتى يعطينا أزواج ومفتاحها المثلث. 5 أعطانا مادة الحديد من مدار النجم، دل على 50 إلى أن نعي أن 50 5 وأنجبت مقياس الذرة بقانون التكاثر. نرى رقم 50 دال على ما يسمى بين سماء وأخرى 10 أقطار 50,000 عام، وهذا يشكل يوم مثل هذا اليوم اللي نحن فيه رباعي دال على رقم خماسي يعطينا 50,000 عام، مما نعد بشكل بوابة مجسمة من 10 أقطار، كل قطر يشكل بعدنا نحن كظل كامل به 4 أيام، أي 4 كواكب، دل على يوم 50 اللي هو يشكل ابن الماء، وال50 تعطينا الصفة الأنثوية، والماء تعطينا الصفة الذكورية حتى نعي الذكر والأنثى ويرتقيهم، وهذه صفات ملائكية مرورا من الذرة حتى المجرة الكونية، ومنها خلق آدم، أي من صفوة هذه الحركة الكونية العظيمة اصطفى آدم وخدمه الإبليس بدرجة الحرارة حتى يكون له هنا خادم ويتواكب ويتماشى مع هذه الحركة الكونية الذرية، وإلا نفس واحد يسممك ما يخليكش تعرف تنام. فاعلم انت نواة هذه المنظومة الكونية ازاي حتى تعي انها تشكل الامانة اللي حملناها، ولا نعي ماذا حملنا حتى الان. لا نعي ان انا الحمار اللي بمقياس ذرة يحمل الاصفار اللي هي 99، عندما الحمار يعلم ستكتمل ويكون من رقم عشار النشأة إلى رقم مئوي يحضر للي جاي بدري ولأمته إلى أن الشيخوخة الألفية يكون استوى على الجدي، يرث خير ميراث له بداية مؤدية إلى اللانهاية، واطمع لأن واسع
علمه ووسع قلبه ووسع حبه ووسع ملكه ووسع كل شيء، وسعته رحمته. وما ذكرت كلها عناصر دالة عن الإلوهية، يعني خير أسماء الله الألوهية، شيء عظيم تحمل معنى الكمال والجمال. تدينا 4 دالة على رقم 5، اليوم الخامس اللي يتخفى داخل الأقطار بشكل المتخفي بشكل أقطار مادة سوداء، 10 أقطار بين كل سماء وسماء. عندما نعي مقاييس الذرة بنضرب هنا 7 في 10 تدينا 70 ذراع إلى أعلى وإلى أسفل.